السلام عليكم، مرحبا بكم في عدد جديد من توك شو الشبابي جينيراسيون نيوز. اليوم في العناوين نستضيفوا النجوم والفنانين عمر ورجاء بالمير حاضرين معنا، بالاضافه الى موضوع نقاش هذه الحلقه هو تصميم الازياء بين التقليدي والعصري، بين الرومي والبلدي. اذا خليكم معنا بالاضافه الى جديد الويب. اذا مرحبا بنا عندكم. مرحبا بكم من جديد. اذا نتعرفوا اولا على الضيوف اللي نوروا بلاطو جينيراسيون نيوز في هذه الحلقه الجديده. غادي نبدا من على يميني مع السي عبد الوهاب. مرحبا بك، واش ممكن تعرفوا عليك اخويا؟ الله يبارك فيك، شكرا اسامه على استضافتك ليا، وشكرا لجميع المشاهدين. عبد الوهاب بن حدو، مدير شركه فنيه مختصه في الديكور وتصميم الازياء ومستشار في الصوره. مرحبا بك عبد الوهاب. شكرا. معنا كذلك عبد الاحد بالغازي، واش ممكن تعرفوا عليك اكثر؟ شكرا سي اسامه على الاستضافه. عبد الاحد بالغازي، ديزاينر وصاحب شركه برودكسيون وكونسيرفاتور دان موزي بريفي في الرباط، موزي بالغازي. تبارك الله عليك ومرحبا بك. غادي نتعرفوا على الاراء والافكار ديالكم في موضوع النقاش من دابا شويه، من بعد ما نرحبوا هما كوبل وفي نفس الوقت اخ واخت مشهورين بزاف في المغرب وحتى في العالم العربي. معنا عمر ورجاء بالمير. مرحبا بكم. مرحبا بنا عندكم. الله يبارك فيك. صافا كي دايرين؟ الحمد لله. لا يخطر. الحمد لله. فين وصلت دابا العلاقه ديالكم مع الصحافه؟ علاقه مزيانه من الداعمين لينا ومن متابعين الجديد ديالنا. وراه شنو كتظنوا كي الصحافه كتهتم، شنو اللي كيهم الصحافه اكثر فيما يخص عمر ورجاء بالمير؟ نقدر نقول لك اول حاجه الغناء اكيد، يعني الا خرجنا شي اغنيه جديده ومن بعد الى يعني كيشوفوا غير يعني الا كانت شي خاصمه، طبعا انا ورجاء ما كنتخاصموش ضروري غير شي الغيزه بحال هكا، ولكن لا ما كاين. قال شي حاجه ماشي هذيك، قول لنا صراحه رجاء. لا ما حطيتيش حدايا باش نغزو، بعدتي عليا اليوم. ممكن سيري عليه شي حاجه، ولكن خوك بطبيعه الحال لا كتناقروا شويه، ماشي تناقير ديال الثواني وتنعاودوا نرجعوا، ماشي ثواني. الثواني عندها هي، انا عندي واحد ربع ساعه ثلث ساعه حسب المزاج ديالي، على حسب واش يقول لي راسي سير ارجع. بغينا نتاكدوا من واحد المعلومه، واش بصح تشهرتوا بفضل واحد الرقصه ولا واحد لا كوريغرافي؟ لا، تشهرنا بالاغنيه ديال انت باغي واحد، عندنا التوزيع ديالها، عندنا غنيناها بالطريقه ديالنا، ونقدر نقول لك هي السبب اللي دخلتنا المجال الفني. كاينه هذيك لا كوريغرافي زادت شويه في الاشعاع ديالكم، ممكن نقول هي ماشي كوريغرافي، هي واحد احنا من يامات انت باغيه واحد كنا كنحطوا كتحط فيديو بحال هكا وتدير شي حاجه هبال غير تسطيع، ماشي شي حاجه اللي كندربوا عليها. الناس عجبهم، بداو تيجبدوا لي فيديو ديالنا القدام وبزاف د الحوايج، ومن بعد بقاو متبعين هذاك النوع ديال لي فيديو اللي تنحطوا. ندوزو دابا الفقره ديال اخبار الويب. غادي نبداو بها، غادي نشاهدوا واحد الصوره ديال واحد الطفل صغير هو مشهور بزاف، ولكن نطلب منكم الا ممكن تعرفوا حسب رايكم شنو كيدير هذا الولد وشكون هو هذا الولد. عطيونا الاجوبه، عطيونا. انا كنقول مهوس بشي حاجه ديال الديناصورات. لا اوكي، شكون اخر؟ انا كنقول انه يمكن مبدع وكيخدم هذوك الاحجام بحال البيض وكيدير لهم شويه ديال لا بانتور. انت باينه فيك ديزاينر. سي سيغ نشاهد زادي شي ديزاينر. عبد الاحد شي فكره؟ جو سي با، تيقلب على شي حاجه باش يصاوبها بهذاك لي زولي قدامه ولا شي حاجه. عمر انا كيبان لي دوك البيض غادي يهرسهم، غادي تخرج شي حاجه دي كولور، شي حاجه الوسط. هو صراحه كلكم ما بعادش، ولكن هذا الدري سميتو غايان، هو امريكاني اصله اسيوي، عنده 6 سنين فقط، هو من اشهر اليوتيوبرز في العالم. الشانيل ديالو تشاف لي فيو اللي في الشانيل ديالو اكثر من 8 ديال المليار ديال المشاهدات عنده، وهو كيتيستي الالعاب. نشاهدوا لا فيديو. What is that? It's a shaking toy. غير هذا الفيديو البسيطه هذه اللي من بين الفيديوهات اللي شهرت ريان لو بودكاستور او اليوتيوبر، شافت اكثر من 860 مليون مره مشاهده. مجله ذا فوربس العالميه كلاساتهم من بين لي كونت يوتيوب المربحين اكثر في العالم، والارباح ديالو، ارباح ديال ريان اللي عنده 6 سنين فقط كتقدر ب 11 مليون دولار
في العام تبارك الله. فقط. كيقول لك الاطفال الصغار ما خصهمش يخدموا، ولكن الخدمه الا كانت هكا علاش لا اخويا. اش بان لك؟ غنجمعوا حوايجنا وغنمشيو للميريكان. صافي لا خصك انا ديروا باغا نرجع فيتشرينغ الدنيا معاه. صغيره. ما يمكنش راه ما يمكنش 6 سنين 11 مليون دولار في العام برافو. علاش لا؟ ما كون كوا دايرهاش كاين ترامب. راه بصح عندك الحق. راه بجوج سلفهم. غادي نرجعوا عند الاخوان بالمير. ما كتلاحظوش اليوم انه الاغاني اللي ولاو دابا عصريه بزاف وفيها يا اما ايقاع خليجي يا اما واحد النوع ديال الراي اوتوتيوني. وي هو نقول لك في المجال ديال الغناء اي اغنيه واي نوع ديال الموسيقى كيكون عنده واحد الوقت. ف اي يعني الا كان اغاني اللي فيها توزيع خليجي عندها وقيته ديالها، الا كان الراي حتى هو سي لا ميم شوز عنده وقيته ديالو. والواحد الفنان هو اللي خاصو يكون مواكب اي يعني مثلا يقدر يكون واحد فنان ديال الراي ما غيقدرش يغني اغاني بتوزيع خليجي حيت كتكون شويه صعيبه عليه، حيت خاصو يبين صوته، خاصو يبين بزاف د الحوايج. ولكن فنان الا كان تيغني بحال بتوزيع خليجي ولا بتوزيع مغربي يقدر يغني جميع لي كاتيجوري ديال الغناء. يعني هي ميزه عند الفنان انه يقدر يغني الخليجي وتا الراي. ولكن ما كيبانش لك مثلا عمر ان موجه ان موضه؟ انا بانت لي موجه وغادي وقريبه تسالي يعني. ولكن انتم راه كتسورفيو فوق الموجه شويه. لا لا ما عندنا حتى اغنيه راي. لا عندكم خليجي. لا ولكن حنا ملي بدينا بهذا الستيل. يعني تكملوا في هذا الستيل. حنا الستيل ديالنا كتقدر دير اغنيه ولكن كتبقى ترجع للاصل ديالك. ما يمكنش انا نغني اغنيه راي ونبقى غاديه بها. والاغاني ديالنا كاملين ما كايناش شي اغنيه اللي كتشبه الاغنيه اللي كنخرجوا من بعد، يعني كل وحده والستيل ديالها الخاص. باش نزيدوا نتعرفوا على الستيل ديال الاخوان بالمير نشاهدوا مقتطفات من 2 كليبات ديالكم ديال عمر ورجاء بالمير. نشاهدوا مقتطف من مال الزين وبلادي الغالي مانيتو. تبارك الله عليكم رجاء وعمر بالمير. سمعت واحد الحوار ديالكم اللي تقال فيه انه انتم مشهورين تبارك الله اكثر وقيله ربما في دول الخليج على المغرب. شنو سر هذا الاقبال والنجاح ديالكم؟ هو هذا الشيء كنت نقدر نقول لك قبل عام كنت نقدر نقول لك وي مشهورين في الخليج اكثر من المغرب. حيت يعني كيف ما قلتها لك في الاول انت باغيه واحد هي دخلت الخليج قبل ما تدخل المغرب، يعني تشهرنا باب الخليج قبل ما دخلنا المغرب. وكنوجهوا تحيه للفنان ديالنا سعد المجرد أكيد. اللي كان من الداعمين لينا وما رفضش فكره ديال لي كوفر، والحمد لله بها بدينا وبدينا تنخرجوا لي شانسون ديالنا. ودابا نقدر نقول لك المغرب نص مغرب ونص خليج، يعني ما نقدرش نفرق 50-50 داكور. شنو اللي كيخليكم حيت انتم كتغنيو مع بعضياتكم ولكن انت رجاء بالمير عندك كليباج ديال الاغاني ديالها، عمر انت عندك كليباج ديالك والاغاني ديالك، شنو اللي كيخليكم تقرروا هذه الاغنيه غادي تغنيوها بجوجكم واغنيه واحده اخرى كل واحد فيكم غادي يغنيها بوحده؟ دابا اش غتبداي انت؟ ما غزتينيش قلتي لي دابا كيما حداياش رجلي فيها عام جيتي بعيد عليها. جيت بعيد باش تقول لي عمر جاوب. رجلي راه صغيره خويا. هو خرجت رجا يمكن عندها جوج ديال السينجل ديالها وانا عندي سينجل واحد. احنا اش كنا كنديروا كل سنه يخرج ديو، ووسط ذاك السنه يعني انا نخرج سينجل ديالي بوحدي ولا هي تخرج هذا بحال شي بروغرام سنوي دايرين. فوالا هادشي اللي كنا دايرين ومحترمين وصافا. لا دابا ما احترمناش. سنه الاحترام اخويا، ما بقاش الاحترام صافي. يعني شويه على حسب دابا هكا ولكن مركزين اكثر على لي ديو دابا حاليا. شكون يتزوج فيكم قبل من الاخر؟ تزوجات ماما قبل منا. حاليا ما كاينش. سكي نورمال. ما والو. لا دابا ما كاين والو. اشوفوا كان
لا انا حاط السن القانوني اللي حاطه ما نفوتوش هو 32 33. لا حبيبي راك عنستي لينا بقيتي لنا خلا في ذاك الدار صافي خاصك تجمع الباكاج ديالك على 27 اشعال صافي ويلي 10 سنين مازال باقا غنتحملك ما يمكنش اوكي قال لك ما كيتخاصموش شحال من عند دابا عمر شحال من عند دابا دابا عندي 23. طولتي يا حبيبه مازال يطول كيخلص الكرا بعدا مازال. كيخلص الكرا لا خويا شاد واحد ليطاج بوحدو بغيتو يا خوا زعما لينا باقي ما عرفاش الله مازال. لا خويا انا بالي غنمشي قبل منك سمح لي انا كبر منه حشومه يمشي خويا صغير ونبقى انا هادشي راه يبغي على ربي لا عبدو بلاني على شي حاجه ولا بلاني على شي حاجه دابا على شي واحد زعما دابا اش بغيتي دابا من الاخر يقدر يكون فنان. انا اللي كيهمني اكثر هو لا بيرسوناليتي ديال لا بيرسون لا بيرسوناليتي ديال ديك الانسان صافي. كيفاش خصو يكون هذا كيفاش خصها تكون الشخصيه ديال هذا الشخص؟ شو بغيتي دابا شي واحد كيتفرج فينا ما تقدرش تعرف مالك. صافي خويا راني صافي يلا ندوروا التفصيل عند عبد الاحد عبد الوهاب كتعرفوا تزوج عبدو ديجا متزوج انا ثاني لا عبد الوهاب انت ناوي تزوج؟ وقت ما يبغي الله سبحانه وتعالى. شحال عندك من عام؟ عندي 36 عام. لا انت كثر من عمر هذا شاد دوز ايطاج. كتعرفوا الاخوان بالمير عندكم ربما لهم شي سؤال شي ملاحظه شي حاجه تبغيو تعرفوها؟ عبد الوهاب كنسمعهم بزاف وغنضم غير صوتي لك حيت قبل قلتي واحد الفكره اللي هي جيده والفكره اللي هي طرت انتباهي لاننا حنا في التصاميم كنواكبوا العصر وكنواكبوا الحقبه اللي حنا كنعيشوا فيها كما انتم كتواكبوا مثلا دويتوا على الراي دويتوا على الخليجي دونك حتى حنا كنحاولوا نعطيو واحد اللباس لهاد المغنيين وهاد الفنانين اللي غيواكب الشخصيه ديالهم والفن ديالهم. دونك هذه من جهه بغيت غنشير اننا حتى حنا تنواكبوا نمط العيش والحقبه اللي حنا فيها. سينون بالعكس هذا زعما القاسم المشترك هذا القاسم المشترك اللي بغيت نشير ليه حيت قبيله شارت ليه وبغيت نشير ليه دابا في اي دومين في اي دومين كتلقى كل يمكن واحد حتى انت اسامه الا كان شي برنامج خاصك ديما تبقى اجور ديما على القص. انا وصلني واحد الاس ام اس كاين اللي باغي يخطب اوف ديجا هذا من برا هذا شاكه في اقبال كبير عند رزاء وعمر بالمير. فين خدمتوا مع تعاملتوا مع مصممين ازياء مع من تعاملتوا تقريبا؟ بالنسبه لي انا مع يعني اول مصممه تعاملت معها هي لاله العروسه في البحرين اللي كنوجه لها تحيه ومع هناء كافتون كاينه نيت في الرباط وصراحه كنت جدا سعيده بالتعامل معهم وديما تيعجبوني دوك النوع ديال القفاطن اللي كيكونوا عصريين ما تتعرفوا ماشي تقليديين 100% مي كيكونوا بين وبين. هذا هو الموضوع ديالنا الا سمحتي يا اسامه بغيت نطرح عليه واحد السؤال حيت هو سؤال شويه هذا واش كيفاش كتعاملوا مع المصممين واش نتوما اللي كتصلوا بالمصممين باش كيحاولوا يدرسوا الصوره ديالكم في المنصه ولا شي حاجه ولا المصممين اللي كيشوفوا ان الفن ديالكم هو فن اللي هو تمشي وكيليق مع لاطوش ديالهم؟ انا عجبني السؤال ديالك ولكن غادي نديروا شويه الفاصل شويه ديال السسبانس فهمتي غادي تعقل على السؤال بطبيعه الحال والجواب من دابا شويه من بعد ما نشاهدوا هذا الزابينغ اللي به نفتحوا النقاش على تصميم الازياء بين العصري والتقليدي بين الرومي والبلدي. زابينغ وحوار مفتوح جوست من بعد خليكم معنا. Moi c'est du Belgique revisité. J'aime tout ce qui est sobre, fluide et qui sort un peu de l'ordinaire. كنا نديروا شي حاجه جديده نخرجوا على التقليدي ديال البوديوم نديروا كرياسيون كان ليدي ديالي انني غادي ندير لا كوليكسيون وغادي نعرضها مي بغيت نبين بان في الرانواي ولا في البوديوم ولا في البوديوم ما كاينش كو لو ستيليست. المشاركات ديالي اللي شاركت في المغرب وفي ليترانجي في بزاف ديال لي ديفيلي ما كانش عندي فرصه يكون كرياتور عالمي بحال دابا بحال إلي صعب في الكومبيتيسيون اللي يعطيك لافي ديالو على الخدمه ديالك. اخترت اثواب من قبيل درا دو سوا بروكار بروشي تول وكذلك اللامي.
مرحبا بكم من جديد. اذا كما شاهدتوا في الزابينغ، الموضوع ديال النقاش هو تصميم الازياء بين التقليدي والعصري، ودائما معنا الفنانين المتالقين عمر ورجاء بالمير. وقبل الزابينغ كان واحد السؤال ديال عبد الوهاب لرجاء، تفضل يا رجاء. هو التواصل ديما يعني ما يمكنش نقول انا الا عجبني التصميم ديال اي مصممه كنتواصل معها بيان سور، حيت كيشرفني نلبس من عندها وسي زعما سي لا ميم شوز. الا مصممه عجبها شي عجبها يعني عجبتها انا وبغات تلبسني كتقول لي رجاء الا كانت عندك شي ايفينمون جو سوي ديسبو. وبالنسبه للباس هو المصممه ما كتصممش على حساب داكشي اللي يعني ماشي كتقول لك اوكي شنو بغيتي انا نصمم لك، لا كتعطيك هذوك التصاميم اللي هي عندها اللي غادي يقدروا يجيو معايا. وعنده علاقه مع المخرج ديال العمل، يعني حتى المخرج يكون عاطي واحد لو كونسيبت اللي كيتبعوا ستيليزم في التصوير واللي كيتبعوا لو ديكور وهذا، يعني حتى المخرج ديال العمل تيلعب واحد الدور كبير في الشوا ديال لو ستيليزم وديال. انت مثلا عبد الاحد شنو اللي خلاك دير الترادي مودرن او التقليدي فيه شويه العصري؟ شفت بان كاينه واحد الموجه الاكثريه كيمشيو فيغ لي كافتون، وهذا يعني شفت كاين واحد لو مونك في لو كوتي بريتا بورتي اوم وسورتو فام اللي هو سهل حتى في البيع ديالو وسهل حتى في الكوميرس ديالو، يعني واحد لا بياس اللي ما كيكونش واحد لو كونتاكت ديريكت مع لي كليون واللي كتبقى عامل معاهم واحد لو سويفي في لاكو في لا تاي وهذا، يعني كدير واحد لي تاي واللي كيتبعوهم لو مارشي ستاندار. ولكن مثلا واش هاد اللمسه التقليديه على لباس عصري واش مطلوبه اكثر في البري ابورتي ولا في لا اوت كوتور؟ مطلوبه فيهم بجوج نورمالمون في القفطان ولا في البريتا بورتي، غير هي على حسب اللمسه اللي كنهضروا عليها. كاينه لمسه مغربيه اللي كتكون محطوطه بواحد لا برودغي ولا بواحد لا توش اللي ماروكان اللي كنحاولوا نحيوها في واحد لا كوب اللي جديده، ولا كتكون واحد اللمسه اللي فريمون مودرن وتندخلوها في القفطان وهذا. وشنو هما الفنانين اللي تعاملتي معاهم اللي لبستيهم؟ العام تعاملت مع دوزي في الكليب ديالو اللي عملناه في رمضان، اللي هي دي التصويره اللي كتشوفوا، اللي حاولت دخلت لا كاليغرافي اون بتيت توش في واحد لا فيست افيك ان كول اوفيسيي اللي هي لا كوب مودرن افيك اون بتيت توش دو برودغي اللي كانت عندها علاقه حتى من مكان ديال التصوير، حيت الا شفنا في البلاصه فين تصورات هذا كانت عندها فيها لا كاليغرافي وهذا، يعني كانت واحد الغولاسيون ما بين اداره فنيه ولو ديكور ديال البلاصه ديال التصوير. نفس السؤال بالنسبه لك عبد الوهاب، شنو هما الفنانين اللي تعاملتي معاهم اللي لبستيهم؟ انا تعاملت مع بزاف الفنانين، منهم شاروخان في مهرجان الفيلم مراكش، منهم ديكابريو حتى هو، منهم المغاربه كلهم، لطيفه احرار، بديع الصنهاجي، هشام الوالي، رشيد الوالي، يوسف. كيفاش جاتك الفرصه تخدم مع ديكابريو؟ جاتني الفرصه لانني كنت هذه واحد السنين انا باش كيفاش بديت انني اختصيت في اللباس الرجالي، هذا هو انني غرت على الرجل. كنشوف ديما في المناسبات العائليه ان المراه داخله بواحد القفطان وراجل داخل اخويا هذه كلها ديما بالروم يا خويا كوستيم، داخل كوستيم، وكيجيب لي الله داخل بحال بانغوان وهي عندها قفطان عظيم جدا. وكنقول علاش خاص واحد الحاجه دار للرجل المغربي، لانه هو اول واحد لبس القفطان، هو اول واحد حزم بالكرزيه على القفطان، هو اول واحد لبس جبادور. وجات المراه وما نقولش خدات لينا، ولكن بون كيكونوا حقاب في الزمن ولبسات القفطان ولبسات جبادور. دونك دخلت انا درت الماستر ديالي في فرنسا، وفاش دخلت قلت هنا كاين واحد الحاجه ما يدار، هو انني خاصنا نختص في اللباس الرجالي، التصميم التقليدي الرجالي. دونك كتدافع على حقوق الرجل اللباسيه؟ ماشي كندافع على حقوق، هو كنرجع التقاليد ترجع التقاليد اللي ديالنا. انت بالاحد كدير الرجال وتا العيالات؟ الرجال ولكن سورتو لي فام، يعني اون غراند بارتي بور دي كافتون مودرن. نو سي با دي كافتون، سي دي كومبينيزون دي فيست. شنو هي الحاجه اللي بداتي فيها اكثر، يعني اللي عصريه ديال بصح ودخلتي فيها شي حاجه تقليديه؟ هما لي كاب بور فام، لي كاب بور فام، يعني كانت لي كاب ممكن نقولوا انها عصريه، ولكن شنو هي لاطوش العربيه؟ اللي كان الطرز اللي كنت استعملت هو طرز مغربي قديم اللي معروف بواحد، يعني كتبحث في الطرز بيان سور. من هنا الخدمه ديالي كونسيرفاتور ديال لو موزي ديالنا، تما جاتني لانسبيراسيون من لا كوليكسيون ديالنا ديال لي زونسيان كافتون. كنا تقريبا اجمل واكبر كوليكسيون في لافريك ديال القفطان المغربي القديم، اللي تقريبا سي ان ترافاي دو 4 جينيراسيون.
ومن تما جاتني تما بديت نشوف ذاك لابغودغي القديمه، وهذا تنقول علاش هذه الخدمه هذه ما نحاولوش نحيوها في دي شوز مودرن اللي غادي يقدروا يتلبسوا في هذا الوقت هذا. والثوب منين كيجي؟ اون غروند بارتي كناخذها من الهند، من الهند. يعني البروكا ولا لا برودغي حتى هي كنخدم اون بارتي منها هنا في المغرب ولا في الهند. عبد الوهاب الكليان موجود؟ الكليان ما موجودش بزاف لانني تلقيت صعوبه، لاننا خصني لقيت واحد الصعوبه اوتونك ماركتور، ان الرجل المغربي عنده واحد اون ريتيسونس من جهه اللباس التقليدي، حيت باقي عندنا في النظره ديال الرجل المغربي ان اللباس التقليدي المغربي هو الجلابه والجبادور والقندوره، وحنا كنعرفوا انه هو لباس اللي هو ثقيل وخصنا نخرجوه يتشماش والثوب خصو يمشي عند المصبانه. دونك انا جبت واحد الميزه اللي هي لباس خفيف اللي هو مبني على اثواب اللي هما خفيفه جدا بحال القطن وعصري. ولقينا ان اول حاجه خصنا نديروا ما بين الرجل والتقاليد ديالو هو نصالحوه بعدا مع التقاليد ديالو ونعرفوه بها قبل ما ندوزوا انه يلبس لباس تقليدي. واللباس التقليدي ما جيناش وقلنا له خصك تلبس ان توتال لوك مغربي، جينا عطيناه دي بتيت دوز اللي هما مثلا فيست في واحد لاكوب اللي هي اوروبيان ولكن داخل عليها اون غون توش ماروكان. شنو هي اللمسه المغربيه اللي فيها؟ اللمسه هي داخل فيها المعلم، داخل فيها الطرز، داخل فيها السقلي بعض المرات، داخل فيها الاحجار ولكن بواحد التوازن اللي هو يكون قليل. ودرت دي بابيون اللي هما مغربيين، دي كرافات مغربيين، دي بوطون مونشيت هما مغاربه. دونك حاولنا ندخلوا واحد لا توش اللي هي قليله ولكن عندها واحد ليفي اللي هو عظيم، وبداو كيتعاملوا ولقاو اقبال هاد لي زاكسيسوار بعدا هما الاولين، وعاد كندوزوا لي تونيك وكنمشيو من بعد بشويه بشويه تدريجيا باش نوصلوا للقندوره ونوصلوا للجلابه اللي هما مثلا عندي في التشكيله ديالي جلابه اللي هي امبيرميابل ما كتدخلش الشتاء، عندي جلابه اللي هي دوبل فاس، كنعرفوا ان راجل جلابه دوبل فاس كتلبس في لي دو كوتي. دونك حاولت ندخل واحد لا توش ديال لا مودرنيتي في اللباس التقليدي ونرجعوا لباس يومي ماشي اوكازيونيل كيف الاعياد ولا في الاعياد الدينيه ولا وطنيه ولا. ما عمرك ما فكرتي في بلغه فيها السوميله ولا شي حاجه؟ تماما حنا كنخدموا بلغه فيها السوميله. عندي دي غام ديال دي بيجاما ماروكان، دي كاب، دي بيجاما ديال الباتا ولا شي حاجه، مي هادشي كله مخدوم بواحد الطريقه اللي هي سهله وقصه اللي هما ساهلين في اللبس، ماشي ثقال، ماشي سروال وعريض وكما معراض، بالعكس عندنا واحد البروسيسوس اللي هو كيمشي في ندخلوا اللباس التقليدي في نمط العيش المغربي. عمر عزيز عليك تلبس التقليدي؟ وخيلا رجع لي تجاوب بلاصتك. علاش ضحكتي؟ لا با فريمون ياك ماشي في الاعياد الا كان ستيلي، الا كان ستيلي الا كان داكشي عادي بحال كيف مشيتي واقيلا في الاغنيه ديال بلادي الغالي كان الرزه وداكشي كتجيني شويه كنبان بحال معقد. عبد الاحد لا فورماسيون مهمه، التكوين بيان سور مهمه في كوتي كرياسيون باش غادي تصنع كومون كيفاش غادي تتعامل مع الثوب ديالك، كيفاش غادي تتعامل مع لا كرياسيون ديالك. يعني في هذا في الكوتي، ويعني كي تنعرفوا لا فورماسيون ما كتلعبش 100% من لو برودوي، يعني كتاخذ تقريبا واحد 40 ولا 50% من كيفاش تتعامل مع الفكره اللي عندك، واللي باقي هو الفكره ديال التصميم، يعني كيفاش في لومبلاسمون فين غادي تحط. واهم حاجه هي التوازن، هي ليكيليبر اللي نورمالمون مهم في اي قطعات يكون فيها واحد التوازن ما بين اللون ولومبلاسمون ديال لا برودغي وهذا. وكاين واحد المساله اللي تلقات انتقادات نسبيا، هي ان ذاك البلدي والتقليدي شحال من واحد كيقول لك خصنا نحافظوا عليه، خصو يبقى كما هو، الاصل هو الاصل، وما نزيدوش عليه لمسه عصريه بزاف، خاصه فيما يخص القفاطن، حيت كنلاحظوا قفطان كيولي غوب، كيولي كسوه، كنلاحظوا عاوتاني قفطان كيكون فيه زايده اون كوش كومبينيزون ولا سروال الى اخره. شنو كتجاوب هاد الانتقادات؟ ما كاينش واحد البحث في تاريخ القفطان اللي نورمالمون كنشوف الاكثريه ديال المصممين تيتعاملوا مع لي كافتون ديالهم بدي كوبي كولي، يعني كتلقى الكمام ديجا معمول، لي كولور الفصاله ديجا تقريبا هي الاكثريه واحد 70% اللي كتعاود لاكوب ديال القفاطن، وسورتو لو كوبي كولي. هذا مشكل في المغرب صعيب بزاف، يعني اللي كتلقى الناس مصممين كيتعاملوا مع مجلات، يعني تياخذوا التصاور ديال مصممين اخرين ويحاولوا يمشيو عاوتاني يكريوهم، وهنا ما كاينش البحث كاريمون في تاريخ القفطان المغربي زعما دوتو. مالوغوزمون كاين كل ريجيون في المغرب وعندها ان ترافاي ديال هذا القفطان، عندها نوع ديال الطرز ديالها، عندها يعني ملي كنسولوا هاد المصممين على هذا النوع ديال
الطرزول هذا كتلقاهم كيتجاهلوا هذا الامر هذا. خاص لي ارشيفي ويأرخ هذا الشيء كامل. اكزاكتومون. كلمه اخيره عبد الوهاب. وهنا فين كنضيف الاخ والصديق عبد الاحد ان خصنا في المغرب نحاولوا نفرقوا ما بين المصمم اللي هو لو كرياتور ولو كوتوريي اللي هو الخياط، لان هذه مشكله عويصه جدا، حيت انت تقدر تخدم في واحد التشكيله واحد 3 سنين كيجي واحد ان كوتوريي اللي هو خياط وتياخذ هذيك هذا وكيخدم. اليوم اللي غنزيد عاوتاني نضيف ليه هو اننا خصنا ماشي نخدموا غير القفطان، ولكن نحاولوا نرجعوا التقاليد ديالنا يوميه، ما نبقاوش نلبسوا ندويو على القفطان، ندويو على لباس يومي حتى بالنسبه للعيالات، انهم يكونوا قميجات، يكونوا ديكاب، يكونوا سراول، ما يكونوا عصريين ولكن بلديين. ونحاول عاوتاني الفكره اللي انا باغي نوصل بها هو ان القفطان عند المراه كتلبسوه مره ولا جوج وكتحطوا، هذه فكره انا كنظن انها غلطه بزاف، وخصها تحاول تعاود تدرس باش يحاول القفطان يبقى عندها مده طويله. وصلنا لنهايه الحلقه، شكرا بزاف عمر بالمير ورجاء بالمير، ان شاء الله نتمنى نشوفكم في جميع المهرجانات المغربيه العربيه والدوليه. كلمه اخيره، كنا فرحانين بزاف اننا نستقبلوكم. حتى احنا فرحانين بزاف اننا نكونوا معكم، وفرحانين بزاف اننا تلاقينا معكم، وان شاء الله ما غادي نخرجوا غناخذوا نوامر باش سي السير باينه. مرحبا، شرف كبير هذا، شرف كبير. تفضلي رجاء. كنشكر قناه ميديا على الاستضافه ويحسن الشرف نطلعوا معك في ليميسيون، وكنشكر طاقم العمل على البرنامج كامل، وبلوس المصممين ديالنا عبد الوهاب وعبد الاحد. صافي بليزير وميرسي. نهار كبير هذا. شكرا لك رجاء، شكرا لك عمر ورجاء بالمير، المستقبل الفني ديال المغرب، وكانوا معنا كذلك عبد الوهاب وعبد الاحد. شكرا بزاف على التتبع ديالكم، التفاعل ديالكم والتشجيع ديالكم. كتبوا لينا كنقراو كاع داكشي اللي كتصيفطوا لينا. شكرا للطاقم التقني والفني، كان في الاخراج دريس تباع. تهلاو بزاف في راسكم وبيناتنا. جينيراسيون نيوز.